بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد. كما أنتم تعلمون أيها المشاهدون، إن الأمة الإسلامية قد حرمت مؤخرا شخصية بارزة وعالما جليلا وقائدا عظيما ومفكرا للإسلام والمسلمين بأن قد جاور ربه. اسمه القائد العظيم من عالم الإسلام الذي نعرف بالعلامة السيد محمد ولي الرحمن رحمه الله تعالى. أريد أن أقدم إليكم وجيزا عن خدماته الجليلة التي قد قام بها في حياته الدنيوية. لقد قام ببطولات باهرة رضا الله وللإسلام والمسلمين في حياته الدنيوية، منها أنه أيقظ الوعي العلمي فيما بين الناس، ولهذا لا يزال يقوم بجولة إلى مدن شتى بأن الناس قد ابتعدوا ابتعادا عن مجال التعليم والدين. وهو كان يفكر أبدا أن الجيل الجديد كيف يتقدم ويتطور في ميادين كلها، فقام بتأسيس المؤسسات العصرية، مثلا المؤسسة الرحمانية والرحماني الثلاثين وما إلى ذلك، والمعاهد الدينية، وقسم دار الحكمة التابعة للجامعة الرحمانية منجير في هذه الأوضاع القاسية المضطربة المتقلبة، ليحصل الجيل الجديد على التعليم والدين. الحمد لله، قد ظهرت النتائج بشكل شجرة مثمرة بعد أن كثف شيخنا العلامة السيد محمد ولي الرحمن بجهوده الجبارة رحمه الله تعالى. وأخيرا أدعو الله عز وجل أن يقيم مقامه على سبيل البدل، ويتقبل الله مآثره الحسنة كلها، وكفر عنه سيئاته، ورفع قدره، وأسكنه فصيح جناته، وحسن أولئك رفيقا. آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. بارك الله فيكم. نلتقي بكم جميعا في فيديو الآخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.